خليني امسح هالبريق عشان يحقق لي امنياتي هالجني الاحمر. هلا ايش بدك مني يا زلمة؟ بدي اصير ملك وهن يكونوا خدامي. انا اسف يا رفقاتي، بس والله ما بايدي، هو هيك بده. ابري ابري بونك. تفضل قلي الأمنية اللي بعدها، يلا أنا ما عندي وقت لحتى أخدمك. يلا بس شوي بس آكل. والله شي طيب. شايف هاد الكلب؟ بدي أضربه. تمام. هي هي أمنيتي، خليني أضربه بالطوع على راسه. خذ هاي. كني شربان اليوم حليب الأبطال. لا عم تضربني، تعال هون. حول لي أنا جردون صغير. لا لا عم بمزح معك والله. والله عم بمزح معك، رجعني حالي يا كلب وخليني أهرب. ها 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 ها. هات هاي لهون، إذا أنت زلمة بتجي بتاخدها مني هلا تلعس اجري. هلا يا جنجوني الأحمر بدي يجي لعندي راس البانجانة. هاي أول أمنية بدي إياها، أنت رح تجي لعندي هلا، فهمت علي ولا شو؟ بري. هلا أنت رح تعيش مكاني بالزبالة وأنا رح أعيش بالبيت. أنا ملك هالبيت، سمعانين ولا شو؟ طبت البوظة يلعن تحتها. يلا معلش بنشرب عصير. الأمنية اللي بعدها بدي تضرب حالك كف. ايش ليش ما عم ترد علي؟ رد علي لك جردون، خد هاي. انت جحش خليتني اضربك. خليني اطلع من هالبيت، شد واحد جردون كيف بس يضرب الجني الاحمر. انا اسف يا رفقاتي، والله ما بيدي، هن هيك عم يعملوا فيني. لازم تاخذوا منه البريق عشان ارجعكم على حالكم. بعد ايش عم تعتذر منا بعد ما سويتني جردون؟ ما انا سويتك جردون، هاد راس البانجان الجحش الحمار، شلون خلى راس الفحمة ياخذ البريق منه مثل الجحش. والله اني حمار. والله صدقت، هو جحش عن ايش نلاقي له حل؟ لقيته. وينك يا راس الفحمة؟ ايش بدك ولك جردون؟ إيه انا الجردون ما بتحسن لي بقى، انت ايش شو؟ خليني اهرب. ها بيصدني شرف من الجردون، خليني اجي اقتله. تعال هون. اخ راسي يا جحش، والله لعفص بتمك. هاي انت يا منغولي يا منغولي، يلا سلام. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، لقطتك. فرجيني ايش فيك تساوي؟ خد هاي. عب. اطلع يا الجني الاحمر الازرق. انا بدي يرجع راس البساطة على حاله، يلا حول لي اياه. ابرق ابري. عامل لي حالك زلمه، خد هاي. والله لعفص بتمك يا جردون، شوف وش بدي اعمل فيه لخليه عبره لمن لا يعتبر. تفضل امشي معي ولاك. هلا عندك اميتين. انا بدي يرجع البيت على حاله، بس بدي هيك، فهمت علي؟ طيب مثل ما بدك، ابرق ابري. يلا خلينا نلحق المهرجان. اوه مو هداك مهرجان البطة المرعبة؟ مهرجان البطة المرعبة. ايه والله هذا هو. خليني اشوف، انا ما بخاف غير من خلقني. مو صح يا راس البنجاني؟ يلا امشي وعجلوا عجلوا. يا الله الدنيا ملل. خليني اشوف الجمهور، ابوك هذول اللي يتفرجوا علي. وينك وينك؟ الجحش فرينك. بمزح معك. بس ادخل بتشعل الضوء، وبس اروح بتطفي الضوء، وبس تدخل البطة بتشعل الضوء، وبس نروح بتطفي الضوء. فهمت علي ولا شو؟ ما فهمت شي، بس يلا خلينا نروح نجرب حظنا. السلام عليكم يا أيها الجمهور المنغولي، قصدي الجميل الرائع. معاكم الجردون بن جردون الجرداني. اليوم رح نفرجيكم شي برعب كتير كتير، وهو مكون من بطة أو بالأحرى صوص صغير، بس بيرعب بيرعب، ما رح تقدروا تناموا الليل. هذا هو القط اللي بيرعب. ايش في انا بطبش لا تطلعوا علي. هلا بنصحكم تطلعوا لاصحاب القلوب الضعيفة، لازم يطلعوا. يا رب. والله لا كسر راسكم، سرقتوا ابني يا جرادين، والله لا ادعس بتمكم واحد واحد. تعالوا لهون. رجع لنا مصراتنا، رجع لنا مصراتنا. طيب برجع الحساب يوم الحساب، يلا السلام عليكم. ولينا يوم يقتلوني بالسلاتة. تعالوا لهون والله لا ادعس بتمكم. خلاص راعوا. يا ابني اشتقت لك كثير، انا بحبك كثير. والله اليوم مش على فروجة. ولي هذا ايش قصده؟ خليني اهرب. هلا ايش قصده مش على فروجة؟ ما فهمت عليه انا. قصدي بدي اشويكي محل طوايات، خليني اخذ طواي بعدين ادعس بتمن. تعال هون ولك جردون، وين راي؟ والله تعبت. وليه هذا دا يشويني؟ جاب الطواي. خلاص يلا بنخلص من جردون، انا رغديان تعال موت. يلا تعالوا لك جردون، والله لا شئت ما. يلا شيلي معي يا بنتي، يلا. برافو عليكي. تعال هون ولك جردون، والله لا شئت ما. شلونك اجري، قصدي جيري حبيبي. يلا سلام يا بطاتي الأعزاء، يلا سلام، يلا bye، الله يعوضك يا جيري على الجنة، قول آمين. يلا bye وانتو معي إن شاء الله، قولوا آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إيش قصدك أنا شيطان؟ تعال هون والله لشقت أمك. خلينا نهرب، والله رح نشتاق له لهاد اجي، قصدي جيري. اطمنوا ما رح تشتاقوا لي لاني ايدي معكم. اوه جيري، ايه جيري انا جيت معكم، يلا bye. خلينا ندخل على حديقة الحيوانات، والله الحديقة كبيرة كتير. خليني احط هذا عند القرد، والله صندوق حلو. اصبحنا واصبح الملك لله. وين انا؟ انا ايش جابني؟ لا what الزفت، انا وين؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مش هاد غير، لا ايش هالصندوق؟ ايش فيه عجب؟ خليني اطلع. آخ. خليني اضربه، والله بسلي مثل الطابق. اخ اخ اخ. ايش هاد راس البنجان؟ ايش عم تساوي هون ولك جردون؟ والله لا شقت امك، ايش عم تساوي هون؟ خد هاي، تعال هون. ايه هذا مثل ابني. جوجو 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 جوجو، خد ما بدي. لا يا سيدي لا تاخذ. والله طيب جوجو جاجا. بقى هلا خلينا نلعب شوي. يا امي، وليه؟ هي جوجو جوجو جاجا جوجو جاجا. ايش عم ساوي القط مع الغريب؟ يلا يا ابني العزيز خليني ازتك لفوق. جوجو جاجا انت روحي عمري، يلا. wow رح يجيب لنا مليون مشاهدة. هلا الناس عم فكروا كيف يصيروا مشاهير. كل موزة يا راس البنجان العزيز انت عمري. واخيرا ما عاد حدا يضايقني. خليني اروح اتفرج على التلفزيون واكل جنبه جبنة. هلا وينه هلا راس البنجان غايب؟ غريبة إله فقدة. شوف هي كويسة هيك؟ مفقود راس البنجانة. ايه كويسة، خلينا نعلقها بكل مكان، عند محل عمو ابو محمود الخضرجي، وعند محل، قصدك على باب البناية صح؟ والله الكسلان اشطر منك، بتعرف حيوان الكسلان اشطر منك. خليني اروح اتفرج على التلفزيون. واخيرا في اخر الاخبار، راس البنجانة تبناه غوريلا كبير وصار مثل ابنه، عم طعميه موز وعم بقول له جوجو جاجا. نعم انها حقيقة، راس البنجانة مع غوريلا. هي جوجو جاجا جوجو جاجا جوجو جاجا، كل كل. هي لسه جايب لك كمان. وليه كل هدول إله؟ والله ما برضى، انا لازم اروح لهنيك لحتى اكل كل هالاكلات. هدول الاكلات من لك يا راس البنجانة، هدول الي، بعفسك هلا. خليني اسرق الجبنة من الشطيرة. جبنة، اعطيني الشطيرة كلها. في حدا اخذها؟ شلون هلا كانت هون؟ اللهم ان كان سحرا فابطل. وينه؟ ما في حدا. يا الله والله حاسس انه في حدا هون. لا هون، لك لك هون، ايش هاد؟ what الزفت، مستحيل. هي جبنتي كل شطيرة، اكلت الشطيرة بكفي انقلع ولاك. مرحبا، انا اسمي البعبع، انت ايش اسمك؟ كني اسمك جيري صح؟ طعميني جبنة حباب. طيب تفضل، صحة والف هنا. والله شي طيب. خلص خلينا نعمل هدنة سلام. ايش هالصوت؟ خليني اهرب. تعال هون ولك جردون، والله لا شقت امك هيك اكل لي السندويشه. خذ هي هيك خوفت البعبع. اوه اجري يا كلب، تعال هون والله لا اكسر راسك، عم بدوس على اجري ولك جردون. تعال هون. وقف وقف، وين راي؟ هدي شوي لا تصدي، دعست امه قلت لي. ولي لا اكسر لك راسك. سامحني انا اسف، هي تركت التليفون وما راح اصورك، الله يوفقك سامحني والله توبة والله خلاص. اوه شايفني بزبار ولك جردون. اوه مساحة الصورة، هلا حطيت ايدي بتمك، هلا بحط اجري. تعال هون ولك، خليني اقفل السيارة. وينه هالجردون؟ والله حط اجري بتمه هالمرة. يا الله ايش هالبعبع ايش قده كبير، وليه شافني؟ يا الله خليني اصوره واجيب منه مشاهدات، بعدين بصير غني بالتونة، رح اكل تونة طول الحياة.